شاء الله هعلمك النهاردة ازاي تصلح اي لمبة ليد. تبدأ بمكونات بسيطة. تبدأ ان انت تفك اللمبة الليد، تبص على الشبلونة او البوردة، تلاحظ الليد المعطوب او الليد اللي بايظ. هتعرف على طول ازاي؟ بتلاقي لونه مختلف عن اي ليداية تاني. يعني لو زي ما انتوا شايفين ادي الليدات كلها لونها اصفر، والليد المعطوب لونه اسمر. يعني المعطوب محروقة، يعني اللمبة دي كده محروقة. يعني معناها ان احنا لو شلناها كده وقفلنا الدايرة دي في بعضيها، اللمبة هترجع تشتغل تاني زي الاول. طب في حاجة مهمة لازم تخلي بالك وانت بتعمل تيست او اختبار لللمبة، مش ان انت توصل اللمبة في دواية زي ديت كده وتبدأ ان انت تمد ايديك او تعمل اختبار بملقاط زي دي كده، وانت تعمل كده تستات تست لكل الداية. لازم تخلي بالك حاجة مهمة، ان مش ظهرت معاك الداية مع اختلاف لونها، تبدأ ان انت تجيب ايه، بنسة او زرادية تكون معزولة، بحيث لان اللونات دي بتبقى ممكن تكون شحنة كهرباء، ممكن ايه ان هي تديك تأثر على الكهرباء. حاجة تانية، فيه لوند، يعني اللمضة اللي قدامنا ديت دايرة الكهرباء مفصولة عن الشبلونة، يعني مش من ضمن أجزاء الشبلونة. اللوند اللي زي ديت دايرة الكهرباء هنا مرصوصة صريحة على الشبلونة. يعني المصنع وفر فيه التصنيع وعمل لك كله مضغوط في دايرة واحدة. فخلي بالك قبل ما تفك اي لنضة لازم تتأكد ان البوردة بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده فيها سالب وموجب. سالب وموجب يعني التيار دي سي يعتبر نوعا ما ضعيف، لكن هنا هتبص تلاقي هنا اهوت، هتلاقي هنا حار وبارد اهم. دي السلكتين اللي جايين من الكعب بتاع اللمبة، يعني دولت كهرباء اي سي. لما بدك انت لو تعمل اختبار او اي حاجة ممكن لو الجيف تيجي عليها هتتكهرب. فانا بنصحك لو عايز انت تعمل تيست لللمبة تعمل بنسة معزولة. طيب اللمبة اللي معنا ديت هنعملها، هنوصل الفيشة بالكهرباء ونشوف ايه الليد المعطوب. احنا كنا عاملين تيست قبل كده والليد بتاعها ظاهر، الليد اللي هو معطوب او محروق، وهو اللي هو اللي احنا شايلينه ده. هنبدأ ان احنا نعمل له ايه، جفلة او نعمل فيه ايه، نلحمه بجزير ونرجع لكم تاني. فصلنا اللمضة من الكهرباء وجبنا الجزير ولحمنا الليد المعطوب زي ما انتوا شايفين كده بكل سهولة اهو. نبدأ نعمل تيست لللمبة قبل ما نقفلها اهو. زي ما انتوا شايفين كده اللمبة اهي ما شاء الله اشتغلت تاني زي الاول، ونفس الاضاءة ونفس كل حاجة وتمام ومية مية. نصلح لمبة تانية مع بعضينا. فك اللمبة دي نركب عليها الشبلونة بتاعتها ونصلح لمبة تانية زي ما حضراتكم شايفين. ادي اللمبة ديت ركبناها، وكنا احنا شاكين ان الليد ده هو اللي فيه المشكلة. نتأكد ازاي قبل ما نلحم اهو. نعمل اي تيست بالبنسة كده خفيف على اللمبة المحروقة، تبدأ اللمبة تشتغل معانا. شيل الفيشة من الكهرباء ونبدأ نلحمها مع بعض واحدة. الموضوع كله سهل ما بكملش دقيقة، بس اهم حاجة تخلي بالك من الكهرباء وانت بتلحم او انت بتكتشف الليد المضروب، لان فيه لوند بيبقى المصنع مختصر الدارة بتاعتها. قفلنا الليد، نوصل
مع بعض اللمضة، وزي ما حضراتكم شايفين ما شاء الله شغالة ومية مية على التجربة، وترجع تشتغل تاني زي الأول وطبيعي. واللي بيشتغل على اللمضة الليد أو اللي بتنفذ على اللمضة الصغيرة بتنفذ على اللمضة الكبيرة. بس انت اهم حاجة خلي بالك ان تمسك تعمل تيست بزرادية او بنسة تكون معزولة او جفت يكون معزول. زي ده كده في انواع بتبقى معزولة، تعمل تيست وتخلي بالك قبل ما تمد الزرادية او الجفت للبوردة، تتأكد ان الاقطاب اللي هنا سالب وموجب، مش ارضي وكهرباء، علشان ايه ما تتكهربش. وكده بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك الفيديو اشترك معنا في القناة، فعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.